السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سنوات من الصمود تعرضت جميع المساجد في قطاع غزة للدمار خلال الحرب الأخيرة، ومثال ذلك مسجد التقوى الذي تعرض للدمار خلال الحرب، مما أثر بشكل كبير على المجتمع المحلي الذي كان يعتمد عليه كمركز للعبادة والتعليم. لكن كما هو الحال في كل محنة هناك فرصة لإعادة البناء، ولنجعل من هذا التحدي بداية جديدة، ولنعيد بناء هذا المكان المبارك ونستعيد روح الإيمان في قلوب الناس. لن نترك هذا المسجد اليوم، سيعيد الحياة لهذا المكان المبارك ويمنح الأمل لأهل غزة. جزاكم الله خيرا وبارك الله في تبرعاتكم.